السلام عليكم. اول حاجه هي بعدا نديرو الانسكريبسيون في السيت ديال magi.ma. كاين جوج طرق، كاين اما على الفيسبوك او بالكونت ديال جيميل. كنديرو هكا الانسكريبسيون. ممكن تاخد واحد شويه ديال الوقت. فوالا لاباج غتشارجا، يعني اون فوا كيمشيو دوك لي بوطون ديال الفيسبوك والجيميل كتطلع. اصلا هنا ديجا داير انا واحد الماك ديجا ندير ليه لا بيرسوناليزاسيون، طلع لي هنا ديريكتومون. غنحيد هاد الماك هذا اللي كنت درت ليه البيرسوناليزاسيون. دونك هنا الطريقه اللي هي سهله باش نديرو لا بيرسوناليزاسيون ديال الماك، يعني نعزلو لو تيب ديال الماك اللي بغينا، واش ماك بالبوني كور، ماك عادي، ولا ماك ماجيك. انا غنعزل ماك ماجيك. من بعد كيخرج لينا هاد لاباج هادي افيك بليزيور شوز. اول حاجه كاين هنا توتال كيبان على اليمين، يعني التوتال ديال لا كوموند. الماك ماجيك داير 90 درهم. عاد لومبالاج بابي كادو، الا مبغيتوش لومبالاج بابي كادو كنديرو هنا اوكان وكيبقى 90 درهم. بوغ لا بيرسوناليزاسيون ديال هاد الماك نكليكيو على هاد البوطون هذا، كطلع لينا الانترفاس اللي هي سامبل. هنا كيقول لك en cliquant sur image vous avez la possibilité d'ajouter des images. هنا بحال كيوريك في الاول زعما الانترفاس كومون il est fait. هنا باش تاجوتي لو تكست، وهنا دي زيليمون ديكوراتيف، يعني دي ديكوراسيون دي كادر دي كور. المهم ديجا واجدين هنايا نوريكم الطريقه كيفاش. دونك هنا غنبيرسوناليزي واحد الماك، غناجوتي بار اكزومبل واحد دو فوتو. ندير هاد الفوتو ديال ميكي، ها هي اللي باينه باغ اكزومبل على اليمين، والتصويره ديال لونفون وباباه. فوالا هنا كيف ما شفتوا راه طلعت فوق من التصويره ديال ميكي. الا بغيتو تردوها لور كتكليكيو على اونفويي ديغيير كترجع لور. وهنا كتبدلوا زعما لاطاي ديالها، بانت لكم شويه كبيره وداكشي كديروها صغيره بحال هكا. وهنا تاجوتيو ان تكست باغ اكزومبل جويوز انيفرسير على سبيل المثال. هنا كتخرج جويوز انيفرسير، والفوق تقدروا تبدلوا الكولور باغ اكزومبل نديرها حمراء. تبدلوا اوسي لا بوليس، تشوفوا هنا لي بوليس اللي عجباتكم. باغ اكزومبل ندير انا هادي عجباتني. ensuite هنا واش بغيتوها غرا ايطاليك اولا سوليني، وصافي كتاجوستيوها هنا على حساب الماك باش تجي هنا لتحت. ومن بعد الا بغيتو تزيدو شي حاجه اخرى باغ اكزومبل دي كادر، ان بتي كادر ميكي ماوس باغ اكزومبل، نزيدو هذا باغ اكزومبل هذا، نجيبو هنايا. توجور الحاجه الوحيده هي ما خصكمش ديباسيو هاد لابارتي النقطه بحال هكا ديال الماك باش ما تخرجش على برا، باش لامبريسيون يجي في الماك كامل. وسيتو غندير هنا اجوتي او باني. هنا كتبدل التصويره ديال الماك ماجيك. ensuite هنا كتطلع لا ليفريزون باغ اكزومبل موديفي لادريس. ندير كازابلانكا. هنا لادريس او بليتو هنا لادريس فوق، هنا ندير لا فيل كازابلانكا.
22 000 par exemple, mettre à jour. On va valider la commande. Ensuite, on a l'adresse de messagerie, numéro de téléphone. وهنا مهم جدا هنا فين كاينه l'adresse. هنا في l'adresse complète. Ensuite, هنا le paiement, soit par mobile, soit paiement à la livraison. Paiement par mobile, ou les personnes qui ont des comptes bancaires, ou ont des applications qui ont l'option de paiement par numéro de téléphone. On a la Banque Populaire, la BMCE, le Crédit Agricole, plusieurs banques ont il suffit juste de télécharger l'application de la banque et l'utiliser. Ou là, paiement à la livraison, c'est la même chose. Paiement à la livraison, vous payez argent comptant à la livraison. On a commandé. C'est tout. طلع le numéro de la commande ou le statut est là. Une fois la commande terminée, la commande elle a été traitée. Pour l'instant, elle est reçue. En cours. Le total à payer, c'est une dirham plus les frais d'expédition liés à ce dirham. Voilà.